السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم ما راح نلعب map عربي، اليوم راح نلعب map اجنبي اسمه Never Die، يعني map بلا موت، map deathrun، يعني معروف انك راح تموت، لكن هذا ال map يقول لك ما في موت، فراح نشوف كيف ما في موت، يعني ما احس مستحيل يصير ما في موت. الجزء الثالث هذا اول مرة اسمع بهذا ال map، لكن اذا عجبكم هذا ال map وعجبكم المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا بالقناة كنتم مشتركين وفعلوا زر التنبيهات. اهم شيء زر ال like راح يبين لي هل انتم مهتمين اني اصور الجزء الثاني الجزء الاول زي كذا ولا لا. لا تنسون تدعموني بكود ال item shop اللي ما حد حاطه، اللي ساحبني عليه اغلب الشعب، مثل ما انا ساحب على فورتنايت. اعتذر على هذا الشيء، لكن اصور شيء كويس او اني ما اصور. كود VSL لا تنسونه، الله يسعدكم، وخلونا نوصل 800,000 اقرب وقت. يعني اشتركوا في القناة، فعلوا زر التنبيهات، واشتركوا في القناة، يعني الله يسعدكم، خلونا كذا نفرح ب 800,000 اقرب وقت. هنا تصميم ال map والله شيء رهيب للامانة، احمر واسود، شوفوا كيف الكلمات احمر مع اسود متداخلة في بعض في نفس الوقت. هنا يقول لك level select، هنا deathrun، هنا Never Die 3. شوفوا كيف نظام الباكجات، والله العظيم شيء رهيب. تسمعون؟ بس ما يمدينا نفتحها. يقول لي rules each level must be completed at، هذا الترجمة حرفية، كل level لازم تخلصه مرة واحدة على اقل شيء، يعني 20 level زائد او plus 1 secret. في 20 level وفي غرفة سرية في كل level، ف have fun have fun. okay بسم الله، ما ادري هل اقدر اموت هنا ولا لا. طيب هذا وشو؟ اوه حلو حلو. طيب يقول لي difficulty easy. الو بيبان تفتح يا عيال والله رهيبة والله. اصبروا، يمديني اسوي locked؟ ما اقدر اسوي locked. حلو، يعني نط هنا 1 2 3 4 5 6 7، الى متى؟ خلاص يو الو دفني الباب. okay خلصنا ال level الاول، والحين خذينا checkpoint نروح level الثاني. طيب okay 1 2 ولا 3 اتوقع. بسم الله، هلابي حلو. طيب اللي بعدها واللي بعد، والله كثير يا اخي، بالنا شوي. هلابي new jump. يو بغيت اطيح، كني تاخرت شوي. الله جبناها. okay طيب ال level هذا وفي خربطة شوي، بس ما ادري شلون كذا. بسم الله. okay نروح على هذه. انا على بالي ان هذه تكون زي ال parkour. okay كذا نظام انك ما تموت، صار انه يسوي لك reset يعني. okay يعني بدال ما تروح تموت وتحت respawn وزي كذا، على طول رجعك. المفروض هذه ثم هذه ثم هذه، لكن انا سويت skip لوحده، بس مش مشكلة. نروح كذا حلوة، ونروح اللي بعدها. لو ضغطت S بالغلط، والله اني ضغطت S بالغلط ما ادري ليش. هذه ترفعك على فوق مرة، فشيء كويس. okay اشو اخيرا يا ساتر. هذه نطه، لا والله. okay one block jump عادية ذي، ممتعة جدا. okay اللي بعده اتوقع new jump، بس بدون ما نلمس هذا الشيء. اقول نموت افضل، والله ما ادري ايش قاعد يصير حرفيا. اصبروا، انا شفت هنا شيء وهنا شيء. okay اتوقع ان نروح لهذا، بعدين نروح لهذا، بعدين يا اخي والله كنت قريب. يو والله بغيت تجيب العيد. نفس الشيء هذه. بسم الله حلو. اتوقع انه نسحب على هذه اللي على اليمين، اتوقع انها فخ. نسحب عليها ليش؟ ليش كذا نفكر ان دائما نفكر باشياء غلط ليه؟ يا الله. okay لازم نلمس هذه يا ساتر. okay كنا صارت شخصية بطيئة فجأة. بسم الله. أوه. يا ساتر وش ذا؟ اعوذ بالله والله طيت حرام. ركز شوي ركز شوي. what ليش راح الجنب او speed ليه؟ الاخيرة هل هي نطه عادية ولا ايش؟ ما فهمت والله حرفيا ما فهمت. okay زي ما توقعت لازم ننط على طول، لازم ننط على طول. الله يعين. yes اخيرا يا ساتر يا رب. okay صار فيها speed، حلو حلو، خلينا نطيح افضل. okay ننط هنا بس. اوه تكمله حلو. okay يا ساتر لازم ننط في النص اللي قبل شوي. لا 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 الحين بعدنا من جديد. يا الله دنق هنا شوي، بعدين تروح يسار، بعدين يمين. يا الله لازم ننط على هذه ولا ايش؟ okay نمسك اليسار من الحين او نمسك اليمين اللي هو ما ادري شلون صدفت صارت كذا بس. okay هذا ما تنقز اصلا حرفيا مطول فيه. بسم الله الحين ان شاء الله تجي. استعجلت ليش استعجلت انا ليه؟ okay ننط اخر شيء. والله قايل لكم نضبطها هالمرة ان شاء الله. هذا ايش؟ شوف الباب اكبر شيء. okay الو ايش قاعد تصير؟ مشكلة ما يمدينا ادبل حتى الكور، فحاسب حساب كل شيء يقطع شكله. لازم اسبق، مستحيل انها تصير كذا، مستحيل. يعني لازم بعد ما تسكر هذه. okay بعد ما تسكر هذه بحبه ننط الحين. الله جبناه الحمد لله. okay لازم نوزن متى تجي هذه. تكفى لو يا الله والله حرام، والله حرام يا اخي. يا الله يا القهر، سجلت فيها اصلا. بعد ما تسكر هذه بحبه نمشي. يا رايحين سكر. هذه اوه وازنينه مرة حلو. يقول لك easy، وين ال easy الموضوع ذا؟ اها ايش فيه؟ صديق محمد شرطه. والله العظيم وش ذا يا ساتر، حتى ما يمديك تنط، ما يمديك تسوي اي شيء حرفيا. شوفوا ما يمديك تسوي اي شيء. ايش اسوي هنا؟ وش اسوي؟ يعني انا نتي ملقلق. okay طلع لكم ping صفر، كذاب والله كذاب. اتوقع في نطه لازم اسويها، اتوقع مو هنا، لا اقصد بعدين يعني. okay ان شاء الله تجي بالصدف. لا وش النطه اللي جت في الوقت الغلط؟ كان اخر واحد. اضغط سبيسات لين ما توصل، والله ما ادري شلون بوصل صراحة، بس okay ضغطوا سبيسات لين توصلون، يعني اذا بتلعبون ال map لان حرفيا ما في شيء. ها what، اصبروا. What الجاذبية تبقى مع ال bouncer. شفتوا كيف؟ يا ساتر. صح انها تسبب شوية lag، بس والله ممتعة. والله توني ادري عن ذا الشيء. يا ساتر والله ال map رهيب، حرفيا رهيب. Okay ال level الاخير. Okay الحمد لله 11. كم لنا؟ 20 دقيقة ووصلنا 11. Okay هذا في جلايدرات، فاتوقع انه كذا ولا هذه؟ هذا اتوقع انه شكل، ان شاء الله انه شكل. اها ما حسبت حساب النطة الثانية. حلو okay. يو وزنت لها، والله ممتع، والله العظيم ممتع. بسم الله. يو لا صديق ايش فيه؟ وش التفكير في ال map؟ لا ما في تفكير، خلاص cancel. يعني ما يقول لي زحلقه ليش؟ قل لي يا اخي علمني، ابي اعرف هذا الاخير وش وضعه، حرفيا ما عرفت. Okay اللي بعده هذه سهلة. Okay اخيرا يا شيخ، اخيرا. يا ساتر يا ساتر يا ساتر، اوف اعوذ بالله اعوذ بالله من غضب الله. انا break يعني ولا ايش؟ انا ما فاهم. بسم الله بسم الله. Easy بدون اي غلط الحمد لله. What. Okay لازم اطق في ال cover. لا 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 لا. حلوة. اللي بعدها okay في bouncer هنا، فاتوقع ان ننط عشان يوصلنا. يعني كذا ليش ما وصلنا؟ ما اضغط S ولا شيء يا اخي. خلينا ننزل نزل عادية. اوف okay نزل عادية ضبطت. ها وش ذا؟ What دنق يعني كذا. Okay ليش متاهة كذا؟ ما اتفقناش والله الحظيم زحلقة مرة، ترى فيها صعوبة والله. يا سريع هنا قبل شوي يا ساتر. شو لا نرتفع ولا شيء. 16 هذا يقول لك هنا. اوه شوفوا الجنبات. اها okay حلو. What وش يعني ما المس الاصفر ولا وشو؟ ايش فيه؟ انا ما فاهم صراحة. Okay. طيب ليش المرات اللي قبلها ما ادري والله، ما ادري شلون. ان شاء الله تجي الحين. حلو. مرات اللي قبل ليش رفضوها؟ ليه؟ والله شيء غريب. يفتح auto ولا ايش؟ ايه داخ مخي الو راس صدع. وش ذا؟ والله لبس صداع، شوف صدعت، شوف. okay لازم نقعد على الزاوية زي كذا. حلو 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 حلو. صار لازم انك تنط، خلاص صار لازم انك تنط من اول ما تنفجر هذه. بس انا جبت لي شوي. لا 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 17. صار level selection يوديك للل level اللي تبغاه على طول. حلو. اتوقع الحين اسرع شيء ان شاء الله نقدر. ضبطناه بس قهر. 1 2 3. الله خيرا يا شيخ، يا الهي. بسم الله. حلو speed كمل تكفى. خلص level ولا ايش؟ الو محمد. حلو نتزحلق كذا بعدين على هذه. لو حلو بعدين ننزل نزلة عادية، نجي هنا نسقف هذا ويوصلنا 19. حلو حلو الحمد لله الحمد لله يا رب. الو انا اروح ترى قاعد امشي والله العظيم اني مدربي راسي على ما يقولون. اوه حلو حلو ما ادري شلون وصلت له والله. okay 1 2 3. الو محمد. والله صدف يا شباب، انا اسف جدا. okay لازم ندخل جوا الدائرة هذه عاد الله يعين. ايش فيه؟ والله صعبة تصدقون. لازم هل اني هدي ولا ايش؟ ما عرفت صراحة. ها okay اذا صقعت في الدائرة. حلو حلو يعني نعرف انه هنا اذا صقعنا في الدائرة يعطينا bomb، لازم نطلق على هذا. حلو. Nice. Okay end room خلصنا ال map. الله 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 والله map رهيب، map رهيب، مع انه كاتب easy بس صراحة مو ب easy، يمكن easy للي يلعب مابات كل يوم يعني زي قبل، لكن ال map ممتع جدا جدا جدا. فاذا تبون نلعب Never Die اللي هو الجزء الاول الجزء الثاني اكتبونا تحت في الكومنتات، ولا تنسون دعمكم بال like والاشتراك ترى يفرق كثير. كومنتاتكم الجميلة نكمل في ال map او نلعب الاجزاء الثانية ولا لا. يعطيكم العافية، لا تنسون كود VSL. شكرا لكم جميعا، نشوفكم على خير، سلام.